السلام عليكم حبايبي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا صحه جيده، ان شاء الله تكونوا مزيانين ان شاء الله. اليوم العام سيدي غادي نشارك معكم نديرو البايلا بالفواكه البحر. دوزو معايا نوري لكم المقادير العام سيدي. عندنا الكامباس، وعندنا كالاماريس، وعندنا 700 غرام تاع الروز، وعندنا واحد الفلفل الرومي الاحمر، وحده الفلفله الخضراء، وعندنا واحد البصله، قزبور، جوج حبات نتاع معطيشه، وعندنا ميخ يونس، هذاك البوبوش نتاع البحر. هذا البوبوش نتاع البحر فرقته على جوج، درت النص في الكوب هنايا باش يطيب، والنص غادي نديرو مباشرة في الروز. المهم غادي ندوزو للتحضيرات. بسم الله الرحمن الرحيم. الاول غادي نديرو الكامباس. هذا غادي يطيب، نديروه يطيب في الماء، حيت هذاك الماء غادي نخبعوه نخليوه باش نديرو يعطينا الصابور، باش يعطينا المذاق نتاع الكامباس، باش نديرو به المرقه. نعم سيدي، دابا غادي ندوزو للتحضيرات. نديرو شويه الزيت، انا كندير زيت الزيتون احسن، مزيان احسن الطياب. نديرو الفلفله الحمراء، والفلفله الخضراء، نديرو شويه الملحه، درنا القزبور مع سيدي، بداو يتشحر.
نقطعو مع فيشة. نديرو مع فيشة. ماريش غادي نقطعوه تروشو صغار كما كتشوفو. غادي نضيفو الكالامار ديال تاعنا. بعد نوليو دابا غادي نطفيو على ميخي يونس اللي كانوا كيطيبوا، غادي نطفيو عليهم من بعد نقشروهم. نقطعو الكامباس، نقطعوها حتى هي تروشوط بشوية صغار كلشي. كما كتشوفو نقشر مليونيس دوك اللي ديما. أنا عم غادي نديرهم باليونس هذا، نديرهم بالفديو. نعاود سيدي دابا غادي نديرو الروز. نديرو الروز نعاود سيدي كتشوفو.
سيدي هذا غادي نديرو المرقة. هذا غادي نديرو المرقة نعم سيدي. هذاك الماء انا من بعد ما خلينا هذاك الماء تاع القنبص، فاش هذاك الماء فاش طيب القنبص غادي نديرو نصفوه نعم سيدي. هنا نديرو نحكو فيه واحد 2 فصوله نتاع الثومه هذا سيدي. حيت الثومه كتعطيلو البنه، كتعطيلو البنه زوينه هذا سيدي. دابا غادي ناخذ غير العطريه، نديرو العطريه على سيدي. نديرو شويه تاع التحميره نديرو سكينجبير عام سيدي. نديرو الخرقوم نديرو شويه الكمون غادي نديرو شويه زعفران نزيدو شويه ديال المرقه هي البيله مرة نزيدو فيها المرقة. هذاك الرز كيشرب الماء، هذا كيشرب الماء. فوالا خوتي حبابي، دابا غادي نطفيو العافيه. كما كتشوفوا البايله نتاعنا طابت، ومن بعد ما طيب بعد ما نطفيو النار غادي نغطيوها بواحد الالومنيوم ولا عنده شي غطايه ولا غادي نغطيوها ونخليوها 5 دقائق نغطيها. بعد نرجع بعد غادي نرجع عندكم. فوالا خوتي حبابي، بعد ما دازت 5 دقائق اللي غطيناها غادي نحلو عليها السكر كما كتشوفو.
شوفوا جمعت راسها هذا. غادي نزوقوها بشويه بالليمون، ندير شويه الليمون هنا كما كتشوفوا احبابي. كما كتشوفوها ها هي البايله نتاعنا واجده. سيدي واش غنقول لكم، كنتمنى تعجبكم البايله نتاعي وكنشكركم بزاف. وما كما العاده ما تنساوش تعملوا لي اشتراك وتعملوا لي لايك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم البايله نتاعي وبالصحه والراحه ورمضان كريم. وكنشكركم بزاف، الى الفيديو القادم ان شاء الله.